tout le monde, ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. البنة متاع اليوم هو براليني دو بيستاش وبراليني دو نوازيت. جاي سي باش نحط لكم لي دو ريسيت مع بعضهم فرد فيديو هكيكا نحنا نسحقوهم لي زونترومي ولي جاتو لي تارت اللي باش نحضروهم مع بعضنا ان شاء الله بقدرة ربي. دونك هوني نبداو بالبراليني دو بيستاش. خديت 150 غرام سكر كيما قاعدين تشوفوا، زدت عليه 200 غرام بيستاش. انا هوني اخترت البيستاش البلدي، على هذاك جاني لونه اخضر مزيان. سخنت الفور بالكدا حطيت فيه اكل بيستاش هذاك بيان سور، والفور يبدا تافي ماهوش يخدم، جوست باش ياخذ شويه اك التمبيراتور. من بعد حطيته في منديله شايحه ومسحته بالكدا باش يتنحى كالكحل هذاك نتاعو ويجيني اللون نتاعو مزيان. حطيت الكونتيتي نتاع السكر نتاعي في الكاسرونه اللي باش نطيب فيها، خليته هوني هذايا ياخذ شويه وقت وما نحركوش وما نمسوش بالكل، نخليه حتى كشلين ابوبري 20 مينوت هكاك افو مويان، حتى كشلين كيما قاعدين تشوفوا تبدا الكراميل تخرج بشويه. اون فوا بدات تخرج الكراميل جوست انا نحركو كيما قاعدين تشوفوا من غير ما نستعمل حتى مغرفه، حتى كشلين الذوبلي اك السكر هذيك الكل ونتحصل على كراميل لونه دوري كيما قاعدين تشوفوا مزيان. بعد نرمي اكل بيستاش هذيك نتاعي، وقتها انا نحرك بمغرفه لوح كيما قاعدين تشوفوا والا بسباتول اللي عندكم باش هكاكا اكل كراميل هذيك الكل تدخلي في وسط البيستاش. حاجة نأكد عليها اللي سكر ما لازمناش نمسوه ونحركوه بالكل، جوست نوسو عليه بالنا حتى كشين تخرج لنا الكراميل هكيكا وحدها كيما شفتوا انا عملت. من بعد هوني فرشته فوق التابي دو كويسون تاعي، نجموا نتوما تفرشوه فوق بابي كويسون تدهنوه بشويه زبده باش ما يلصقلكمش. جاي باش نحلو انا نجموا تحطوا بابي كويسون من الفوق كيما قلت لكم وتحلوه بالقلقال باش يتحل لكم بالكدا. هوني من بعد ما شاح بالكدا ردوا بالكم على خاطر يبدا سخون يبدا يحرق شويه. دونك جاي باش نكسرو، هوني حطيته في الغوبو يلزم يبدا قوي. هذيا حاجه اللي تخلي لكم تجي تكستور نتاعو مزيانه على الاخر. دونك هكاكا انا نرتح في الغوبو نتاعي انتر طون ونهبط في البيستاش كيما قاعدين تشوفوا حتى كشلين بشويه. هوني من بعد تحصلت على بات كيما قاعدين تشوفوا، هذيا راهي البات دو بيستاش. لهنا سي بون تحصلت كيما قلت لكم على بات دو بيستاش. انا حاجتي دو براليني دو بيستاش، دونك باش نزيد نرحي حتى كشلين يخرج زيتو وحده. انا هوني لي دو ريسيت ما زدتهمش حتى نقطه زيت، خليت هما لي فروي سيك يخرجوا الزيت نتاعهم وحدهم. راهي ليتاب هذيا كيما قلت لكم تاخذ شويه وقت شويه توسيع بال، اما راهي تجينا الريزولتا مزيانه على الاخر كيما قاعدين تشوفوا. نجموا تاخذوا زيدا 120 غرام بيستاش وزيدوا عليهم 80 غرام زيدا لوز ابيض. وما تنسيوش كيما قلت لكم باش ترتحوا الغبو نتاعكم ساعه. نتعداو تويكا البراليني دو نوازيت زيدا جيت بنة على بنة وما نحكي لكمش على التكستور نتاعها. هوني خديت 140 غرام سكر، زدت عليه 35 غرام ماء دو بريفيرونس ماء مينيرال، خليته على فو موين هكاكا يغلي بشويه حتى كشي نوصل ل 116 درجه. كان ما عندكمش ترمومتر يبداو يعملوا في لي بول الصغار ومن بعد يبداو لي بول الكبار كيما قاعدين تشوفوا. نرمي 200 غرام النوازيت نتاعي، تنجموا تخلطوا 120 غرام نوازيت وزيدوا عليهم 80 غرام لوز. نقعدوا نحركوا هكيكا في الفروي سيك متاعنا حتى كشلين يتحجر السكر وتولي كلها كالفروي سيك انغوبي كيما قاعدين تشوفوا. ليتاب هذيا راهي تاخو 20 مينوت افو موين كيما قلت لكم. المرة الأولى في البراليني دو بيستاش عملت كراميلا سيك هكيكا تسمى. في ليتاب هذيا توا بالنسبة للبراليني دو نوازيت حبيت نعمل الميثود الثانية. هكاكا نتوما تنجموا تختاروا الميثود اللي تحبوا عليها نتوما، كو سوسوا كراميلا سيك والا بسيرو دو سكر كيما قاعدين تشوفوا. لي دو ميثود ناجحين 100% بقدرة ربي، نتوما تختاروا هي الميثود اللي تساعدكم. اما ديما ظهر لي الميثود سيك انا تظهر لي اسهل من هذه برشا، هذه على خاطر تاخذ شويه وقت. كيما قاعدين تشوفوا هوني السكر متاعي حجر ما نسيبش، نقعد ديما هكاكا نحرك حتى كشلين من بعد يبدا يسيب فك الكراميل متاعو بشويه تاخو. هذيا زيدا راهي ابوبخي 20 مينوت حتى كيما قلت لكم يعاود يخرج الكراميل هذيك، وبشويه نسيسوا عليه باش ردوا بالكم تحرقوه، راهو من بعد يجينا ويسيب لنا المراره مع البراليني متاعنا.
هوني توا الكراميل قاعدة تخرج كيما قاعدين نشوفوا، وك السكر عاود يذوب مرة أخرى. نخليوها حتى يكشين يذوب كومبليتمون وتخرج لنا كل كراميل هذيك متاعنا الكلها، وما عادش يبدا عنا سكر بالكل. كي العاده كيما عملنا مع البراليني دو بيستاج، باش نهزو الكل ونحطو فوق التابي دو كويسون. نجمو تحطو زيدا فوق بابي كويسون كيما عملنا مع البراليني دو بيستاج. اون اساي باش نحلوه بالكدا بالكدا، والا بابي كويسون وقلقال كيما قلت لكم. نخليوه حتى يكشن يبرد كومبليتمون، من مسوش على خاطرو يحرق، ومن بعد نكسروه. ولا ميم شوز كيما عملنا مع البراليني دو بيستاش، نرحيوه بشويه بشويه ونرتحو على الغوبو متاعنا كل مره باش ما يسخنش. حاجه ما قلت لكمش عليها، اللي نوازيت متاعي راني حطيتها في الفوق على 160 درجه لمده 20 دقيقه. انا هوني حطيت الكونتيتي الكبيره مع بعضها على خاطر الروبو متاعي كبير كيما قاعدين تشوفوا. نتوما تنجموا راهو تحطوا بشويه بشويه كي العاده، توسعوا بالكم حتى يكشين تتحصلوا على بات دو نوازيت، ومن بعد بشويه بشويه تبدا تسيب زيتها بالكدا بالكدا، ونتحصلوا على البراليني كيما قاعدين تشوفوا على التكستور ما شاء الله كيف جيت. حاجة نزيد نأكد عليها، اللي أنا في لي دو براليني ما زدت حتى نكتة زيت. جي بريفيري كو البات متاعي تسيب الزيت متاعها وحدها، وهكيكا راهي تجي أبن برشا ملي باش نزيدوها زيت واحد آخر، حتى لو كان يبدأ الويل نوتر. توا مقعد لي كان نستنى لي روتور متاعكم، وإن شاء الله نشوفكم في غسالة أخرى بنا على بنا.